والله خلونا نسمع مصطفى سند شوي. تحليل ال DNA بيدها شعر. زين. قال هو بس هذا الشعر، قال المشط اللي مدخله مشط وياها ومشطه بالحمام وهواي وواقع هواي شعر. زين. يعني كان فصاير يعني هو روايته يقول كانت هي بحاله تعبانه، حاطه تليفون يمها وش اسمه وتمشط وهواي شعر، كل شعر، قال حللنا كل الشعر ما لقينا غير شعرها. بس شعرها؟ بس شعرها بال DNA. حتى وموجود. والله العظيم شر البلية ما يضحك. الله يريد يفضحكم ما ادري شنو، والله يريد يطلع كذبكم. والله يعني زين التحليل ال DNA ما ادري شو يسمونه، هم طلع حاط تليفون يمي. يعني بشرفك التحليل، هذا سؤال صدق، والله صدق، التحليل هم طلع حاط التليفون يمها جاي تمشط. يعني بالعباس كارثة والله العظيم، الله يريد يكشفكم. سبحان الله. وانت قلت هي روايته، يعني جايبين لكم راوي مفصل لكم القصة بانه انتم قولوا هيك احكوا، تمام؟ انت هسه قلت هنا هو روايته، يعني انتم جايبين لكم راوي يسوي لكم القصة سيناريو كاذب حتى شنو؟ تقولون للوادم والله كيت وكيت وكيت، هاي قالت، هذا قالت التحاليل وقالت الطب العدلي. هيك وضح. ويلكم من عذاب الله، والله ويلكم من عذاب الله ومحاسبين. عبالكم لا خلصتم من الدنيا تخلصون من الباري، يصمتكم صمت. اذا راح دم دكتورة بان عاتبوني، بعد دم دكتورة بان ما راح يروح. تتذكرون هذا الفيديو مالي. يا اخي حدث العاقل بما لا يليق فان صدقك فلا عقل له. هذا مسود المجنون اذا صدق الكذب. يعني معنى كلامي حدث العاقل بالكذب، اذا صدقك فهو مو عاقل، هذا مجنون. فاخويا مصطفى انت حطيت نفسك بمأزق ما راح تطلع من عنده الى يوم يبعثون، وراح تظل ذمتك مشكوله، وراح تظل يعني مبين حكيك مع احترامه الك، لا تاخذها لا تحسبها عليه هاي، بس مبين حكيك كله كذب مع احترامه الك. يعني بشرفك هسه انا حاكيك، وينك واحد يريد ينتحر يقعد يمشط؟ يعني شنو مثلا يمشط؟ يروح ضوجته حتى ما ينتحر يتاخر شوي؟ شنو هالكذب هذا اللي لفقتوه على البنية؟ والعباس محاسبين امام الله، انتم بالقران محاسبين امام الله على هذا الكذب الجاي تطلعونه ما ادري مين ما مين. انا اول مرة شايف واحد يريد ينتحر يقعد يمشط. يا اخي شنو هي مثل حزوره لو شنو؟ تريد تطمطم تعود السالفة عبالكم. بس شوفوا انا كل يقين دم الدكتورة بان ما راح يروح، دم اخذوها من عنده ويجي يوم تتذكرون هذا كلامي. دم الدكتورة بان ان شاء الله راح يطلع كاتلها. وشوفوا لان الله دوم ينصر الحق. للعلم ترى منى سامي جاي يسلك لك، ما مصدقه بيك، لا عبالك تقول لك اي واي واي. البنية جاي يسلك لك، تعرف حكيك كله مو عقلاني، يعني مو مستحيل. شنو هذا يا اخي؟ شنو ما تقولوا لي شنو التوم؟ لا والنوب التوم اويلي شلون طحتوا لكم بشعب ذكي، شعب ما تعبر عليه النملة، النملة من تخطف عليه يكضها، ما تعبر عليه. تحجون صديق؟